هيلو everybody لوشن، معكم رادو جيمنج. رجعنا لكم في لعبة سنو رينر. طبعا في المقطع السابق احنا وقفنا في المكان هان وخلصنا مهمة. طبعا مهمتنا لليوم انه احنا نصلح الطريق. عنا في هنا اللي هو حجار او صخور زي ما انتم شايفين واقعة في الطريق ومسددة لنا الطريق، يعني مسكر الطريق من هان. فاحنا لازمنا ميتال بليتكي اللي هو لا ميتال بارك اللي هو حديد، سياخ حديد اللي هو حاجات هيك طويلة. ذا باسنت شاست اللي هو على ما اعتقد زفت، والله العليم اللي هو زفت الطريق، يعني تشيل زفت الطريق. تمام. الحديد ممكن احنا نجيبه من هان على طول ونطلع نودي الحديد. هيك احنا الحديد جبناه، نبدأ نعمل المهمة. هاي هنا في عنا اشي لازم نعمله، بس مش عارف قبل نرجع له. المهمة هذه بنشوف اشي، بس باعتقادي المهمة اللي هي هاد اللي تبعت الطريق اللي ورا. احنا نصلح هنا الطريق وبعدها بنشوف مهمات تانية، لانه هذه المهمة سريعة، لانها يعني سهلة. الشحن هذا وحش، بنصح في استخدامه. انا ممكن شكله هنا الزلم بنام هنا لو ما أعتقد. هان باعتقادي فيها اشي ممكن يفيدنا في الطريق، فراح نرجع ناخده. او ليش نرجع ناخده؟ ما ولا نروح خلص إنه طالعين بعدين نجيب نشوف. الحديد احنا جبناه. تمام. ضل زبصنا الشست. نرجع نجيبه، وباعتقادي اللي ورا هذا، باعتقادي هو هذا. هذا. تمام. ليتس جو. اوبا، اعطانا 180 خبرة، له 180 ستار، و1600 اللي هو شدات. تمام التمام. لقيت اخلي الشحن هان موجود، نشوف ايش في عنا مهمات تانية. عنا في مهمة هنا اللي هو هذه الغرقانة واحنا معرفناش نطلعها، ولا لازم نوصلها؟ لازم نوصلها هان. مهم. طيب نرجع بس نتأكد من الموضوع. هذا هي. هي هذا. بدي اعطيني 240 نجم، والله كويس. ريكومندو فيز خود. لو بنصحك باستخدام السيارات اللي بتمشي بالمستنقعات والمياه. اظن في احنا حطيناها بالمقطع الماضي اذا بتتذكروا. هي رمينا السيارة هان عند الكنيسة. طبعا هذا الفيز دو خود، وهي السيارة هذا الفيز دو خود. نطلع نتوكل على الله. لا، طبعا نعبيها بنزين قبل ما نطلع،
نروح نعمل مهم. المقطع اليوم احتمال يكون خفيف ونظيف، او ممكن انا يعني ازود عليه اذا لقينا هيك، اذا عملنا المهمات بسرعة. زبراوت، شكرا. نطلع حكيت الشحن صرت ضاربه 50 مرة هيك استهتار، يعني مش انه انا مش شايف لا، خلص مش عارف، مستهتر في الموضوع. طبعا هذيك القطعة اللي ضايعة انا حاولت اني اطلعها بشحون تانية، وحاولت اطلعها اذا بتتذكروا بجيب الخان اللي هو المرشات الروسي، جيب الروسي، بس ما زبطش معي. فهو كتب لي في المهمة تحت بالأحمر ملاحظة، وقال لي إنه ننصحك باستخدام الشحون اللي بتمشي بالمستنقعات، اللي هو هذا الشحن واحد من هذه الشحون. فبدنا نشوف، بما إنه إحنا صلحنا الطريق فيمدينا نمشي عدل بدل ما نلف اللفة. أنا بتذكر لفيت اللفة عشان أقدر أصل المكان اللي راح نشوف كيف نخلص المهمة هذه. let's go. مقطعنا اليوم مقطع بس تصليح طرق، يعني نقعد احنا نصلح الطرق. اليافطات هذه بتتكسر معك، والحاجات اللي بتتكسر بالطريق ما بتخوفش كثير. انت لما تعمل ريستارت للعبة برجع كل شي زي ما كان، يعني كل شي زي اول برجع. هذا انا لاحظته كثير الصراحة. هل لازم يكون في طريق ننزل تحت؟ خلينا ناخدها. انا ماشي، دير بالك مش على 4 عجال، يعني يمديني اني امشي على 4 عجال، هيك انا ماشي على 4. ما شاء الله عليه الشحن جبار، مع انه يعني مش غالي كثير، رخيص بس جبار. خلينا لقيت، يا سلام، يلا نقول يا رب. بالكم الشحن بيقدر يسحبه؟ باعتقادي بيسحبه، لانه اللعبة نفسها معطيانا ملاحظات انه هذا الشحن بيقدر يخدمك في هيك مواضيع. بطيء نوعا ما بس كويس، ماشي حتى الان الوضع تمام. جو جميل هذا اليوم، صار شو ساطع، نسيتها، في أغنية راح أحط لكم إياها بالمونتاج. شمس سطعت والجو جميل هذا اليوم، وفراشات قد قالت هذا
ما اعتقد لازم نلف على الشمال. على الشمال صح. حتى الآن أمورنا في السليم. مش مشكلة يكون بطيء، بس يوصلنا للمهمات اللي احنا بدنا اياها يعني. هذا شي كويس، بغض النظر يعني انه بطيء مش بطيء. على فكرة قربنا على المكان. شحن وحش صراحة. هان لازم نوصلها لانه هي معلم منا. هان لازم توصيل مجانا. ما فهمتش. تمام. ماشي. في عنا مهمة، بس قبل ما نشوف المهمات خلينا نشوف المستوى تبعنا. 1010 عشان نطلع المستوى السادس بلزمنا 209. نشوف هذه المهمة اللي راح نعملها قديش راح ترفع مستوانا. 180. بلزمنا لسه 110، يعني نعمل كمان لسه. تشيك. هذه المهمة بلزمنا ناخد من هنا 2 زب شست، وغير هيك لازم ناخد ديريفاني دوسكي. فراح نضطر نطلع شحن من هان ونسيب الشحون هذه موجودة زي ما هي هان. ممكن نغوزها في مهمة تانية. واحنا رايحين في طريقنا خلينا نشوف هذه المهمة ايش ممكن واحد يستفيد منها. المهمة اللي هان خلينا نرفع مستوانا للسادس وبعدين ننتقل على خريطة تانية، لأنه احنا تقريبا الخريطة هذه كلها عملناها. هذه كلها إلنا يعني، مش إنه مهمات، لا هذه سياراتنا والتندرات والحاجات هذه يعني كلها إلنا، يعني بتاعتنا، مش مهمات. المهمات هذه مش حديد. هذه بقول لك إنه هذا المكان تبع الحديد، يعني لا مهمة ولا حاجة، بس هذا على ما أعتقد مهمة. أنا هذا عجل بدي أشوف إيش قصتها. ماشي، احنا خلينا نعمل هذه المهمة اللي هان. 180 بعطيني و1600. تمام. بده زب شاست حنجيبها من هان، وبده ديريفاني دوسك. تمام، خلينا ناخدهن، بس نرجع على الجراج نشوف ايش في عنا شحون هان واقفة.
فينا الشحن هذا حبيبنا. خلينا نعبيه بس بنزين نتأكد ايش قصة الشحن هذا قبل ما نطلع من المكان. طبعا هذا بلزمناش، فراح نجيب له كابينة، بس قبل خلينا نشوف ايش قصته. نستيانكا تجولي تجولي. طب ايش الفرق بيناتهم؟ بالبالك مش فاهم شو الفرق. بس بحس هذا الشحن افضل، مش عارف ليش بس حاسه. ماشي خلينا نشوف ايش قصة الشحن هذا وايش ممكن احنا نعمل عليه تصليحات. هاي في موتور، ممكن نشتري موتور إله. الموتور هذا بزود قوة، بزود اندوجنس، و بخفف اللي هو اخذ بنزين، فاشي كويس صراحة. خلينا انه نشتريه بما انه معنا مصاري، نشتريه وبعدين بنبيعه، مش قصة. هذا نبيعه الموتور قديم 3000 حقه. طيب العجال في الطريق بمشي بلوخة، انا خايف تضرنا هذه الامور. خلينا نشتري هذه. تمام قد بضل هان عنا هاي هذه نشتريها. هذه نشتريها. او عارفين قبل ما نشتري هذا الكلام، بس خلينا نشوف ايش في عنا في المجازين، ايش في عنا حاجات تجول يعني ممكن احنا نشتريها ونستفيد منها. عنا هذا الشحن، وعنا الشحن هذا اللي هو الموجود عنا اصلا، هذا 140 ألف. عنا الشحن هذا شو قصته هذا الشحن؟ خلينا نشوف ايش في عنده حاجات ممكن نستفيد منها. هذا الشحن يمدينا نتحرك بالاوساخ بس مشكلته الوحيدة انه مشكلته الوحيدة انه ما بيشيل. شوف المستوى السادس بفتح لنا هذه، بيصير نقدر نحرك. ماشي عمناش نطول كثير، المهم يعني مش هالصعوبة، فخلينا ننجز. شوف هذا بس ايش قصته، مش عارف ايش الشحن هذا، انا عجبني اكثر. ماشي احنا بدناش نعمل قصة من ولا قصة، فنخلص احنا من الموضوع. فلوس، معنا فلوس واجد. ركبنا موتور جديد.
يعني المفروض لقيت الشحن يبقى افضل. ماشي، لقيت احنا المطلوب منا نغير الوقت نخليه الصبح، وغير إنه نغير الوقت نحفظ هذا المكان. تمام، let's go. احلى وقت الصبح احلى، لانه انا بالليل احول شوي، بشوفش بالليل، عندي حولان. طبعا هذا الشحن من الشحون الثقيلة، بس مشكلته انه بمشيش بالوسخ، يعني بغرز. فانا اخطأت الصراحة اني اخذته، بس انا اخذته عشان الجبل، يعني ممكن يساعدنا في الجبال. فان شاء الله يكون خيار صحيح، مش عارف، نقدر نشوف. لانه بضاعتنا اللي حنوديها فيها وزن اول حاجة، وثاني شي آه راح نطلع جبال، فالجبال بلزمها. شباب احنا راح نضطر نلغي الموضوع. راح نضطر نلغي الموضوع على السريع، لم تزبطوا معنا. نرجع الشحن، مبلزمش. نحطه على الستيانكة، نبيعه على طول. مفردات بعناه، معنا 162,000 نظاف. نرجع على المجازين، ناخد اللي هو الشحون اللي بتمشي على المستنقعات. نشتري هذا على طول من دون ما نطلع لا يمين ولا شمال. ليتس جو. نعمل نظر على الستيانكا، هيو موجود عنا. تمام، موجود. لا، نرجع كارتمير على ميشيغان، على الجراج. تمام، لقيت بنرجع على الستيانكا، هيو موجود. UST نظام. قبل خلينا نشتري بس حاجات هيك نجدد عليها اشياء. نحط هذا العجال هذه. نحط عليها هاي ضروري. نركب عليه نركب عليه هاي. شو لا، هذه ما بتلزمهاش. طب ما احنا اشتريناها ولا ما اشتريناش؟ اشتريناها. بالظبط. تمام، مظبوط. شوف كيف يا اخي الشحون الروسية من اخي، تحسها شحون يا اخي، بتحسه وحش. شوف كيف سرعة ووجاهة وقوة وكل شي. ماشي، جايينكم. طبعا تندر مش هناخد تندر، لانه هناخده وين الخشب هناك في موجود، ممكن ناخدن على الجاهز هيك ونضلنا طالعين. هجيب بفرجيكم. لقيت اول اختبار للشحن، بنشوف كيف. يا سلام، شوف الوحش. يا سلام. طبعا هينا وصلنا المكان اللي احنا بدنا اياه.
راح ناخد من هان اللي هو هيا اطلعوا على هادي اللي هو اللي عامل زي مفتاح. فراح نشوف واحد اثنين. لا مش هدول المطلوبات. مش هذا المطلوب. كيف بدنا نعرف هيا زاب شاست هي اللي احنا بدنا اياه. شباب هاي اللي احنا عايزينه. طلع بتغير من هنا، بتقدر تغير اللي بدك اياه انت. فاحنا عايزين هادي. استنى نتأكد كم مرة. هاي اللي هو المفتاح. شايفين مفتاح؟ هاي مفتاح تمام. لقيت بضل عنا اه نصل المنجرة. شوف مش قديش بعاد عن المنجرة. وفي قلب المنجرة في عنا هان اللي هو تندر اللي بيكون ورا الحمالة. راح ناخد الحمالة جاهزة من دون ما نعبي خشب ولا حاجة، لأنه ما فيش احنا عنا وسع. راح ناخد من الحمالة ونطلع على طول هان نودي البضاعة. تمام تمام. ف let's go. الطريق راح تكون طويلة كثير. شوفوا شباب الطريق طويلة بس والله الشحن هذا بيستاهل. بيستاهل يعني من ناحية سرعة وأداء وقوة بيستاهل. تقريبا هو تخطى المرحلة الثانية من توقعاتي. ضايل المرحلة الثالثة. بدنا نشوف كيف قوته في الجبال. كيف قوته في الجبال. المفروض احنا مرقنا منها ديك البوابة غلطنا، بس يلا مش مشكلة عادي. خلينا نمرق منها. بما انه معناش تندر احتياطي فناخد التندر اللي جوا. التندر هذا هاي محملات عليه 2 طن خشب، واحنا اللي عايزينه 2 طن خشب برضه. يعني كل امورنا في السليم. اعطاني 30 نجم. ما فهمتش. فيش عندي انا. طب تعال. فيش عندي شو اسمه هادي القطعة اللي ورا. ماشي ما فيش عندي بس بنستخدم الاسلوب الثاني. عادي مش نستخدم احنا اي حاجة في الدنيا. كل السبل عنا متاحة. لما نرجع مرتين والله الله ما قال نروح ونيجي نروح ونيجي. نكمل طريقنا بالموجود وخلاص. جودوا من الموجود. طبعا احنا قلنا نروح لقيت خلاص شوي. خلينا نشوف الخريطة. طالعين احنا صح. تمام. لازم نوصل هون. فكيف راح نتحرك؟ راح نتحرك هيك هيك. بعدها نمشي من هون. لا غلط. نمشي هين. بعدها هيك.
تشوف الطريق كيف. فمش عارف انا والله الصراحة هل انه باستطاعتنا نمشي هذا الطريق ولا لا. ان شاء الله بزبط ان شاء الله. ماشي let's go. فاصل ونواصل. وعلى فكرة هنا في تحدي، يعني هو بتحدانا انه احنا نمرق اماكن زي هيك. يعني هي فيها تحدي اكثر من توصيل، يعني مش مجرد انك تاخذ الاغراض وتوصلهم، لا، هو بتحداك انه انت تمشي في مناطق وعرة زي هيك. بس طبعا عندنا الشحن هذا ما شاء الله عليه، فيش اشي بقف في طريقه، فامورنا في السليم مبدئيا. اهم شي هان ما نقلبش، انا حاسس حالنا نقلب، بس اذا قلبنا في شحون ورانا. تقريبا وصلنا البيت، بس انا لازم نكون شوي شوي بلاش نقلب. اوبا هانا ممكن نقلب، لا لا لا، ارجع ارجع. تمام لحتى الان وضعنا في السليم، بس كيف بدنا ننقل البضاعة؟ معقول يكون من هون؟ قدرنا يا صاحب البيت مضطرين لأنه احنا عنا حمولة. تمام. شو المطلوب منا نقول؟ مهم. تمام، واحد اثنين. ما حسبش البضاعة الموجودة عنا هنا. طيب تعال هيك، طيب بحسبها. لا ما حسبهاش، ماشي. مبدئيا راح اعلمكم كيف ممكن احنا نضطر ننشئ برزيت. ماشي، احنا ايش اللي شايلينه معنا؟ ماشي، لقيت نطلع هيك وجي مكران. تمام، لقيت راح نضطر نعمل هالاشي. اوبا بصلش. ماشي، مادام انه بصلش ف خلينا نطلع من هاد نعمل هالشغلة. نفصلها. تمام هيك ممكن ننقلها، ممكن.
ليش لا. تمام التمام. لقيت ندخل على بروفلينيا. لا. إيه. اوكي. شباب أنا لازم إحنا نحل بطريقة. مم. يعني إحنا وقعنا في مشكلة، الصراحة مش عارف كيف الواحد ممكن يحلها. ممكن نحلها بس بطريقة واحدة، إنه ممكن نحلها بس بطريقة واحدة، إنه إحنا لقيتها نطلع منها. نطلع منها بعدين بقول ليش، ونروح نجيب الشحن اللي ممكن يستقبل هذه الأمور. طبعا هذا خطأ مني، بس يلا مش قصة. نحط الشحن هذا هون. تمام. في عنا هان شحن حبيبنا وين هو قريب علينا هي، بس أنا مش عارف إيش الفرق بين هذا. مش عارف، أنا حاسس إن في إشي مش مزبوط. تعال نشوف هذا الشحن. الشحن هذا يبربط عادي. خلينا ناخد هذا الشحن بدل، بما انه قريب على المكان فممكن هيك نطلع نيجي. اثنيناتهم قريبين بس يلا مش مشكلة. ليتس جو. لقيت هذا ما بلزمناش، لازم نشيله. دحلة. مع السلامة، مع السلامة يا حبيبي. ماشي يلا، خلينا نروح نشوف ايش قصة. قصتنا قصة عويصة. هو مش راح يحسب البضاعة إلا لما تثبت الحمال اللي ورا في الشحن في نفسه. يعني مينفعش إنه أنت ساحبه سحب. طبعا هذا خطأ من الأخطاء اللي احنا غلطناها، بس يلا مش مشكلة. يعني في المستقبل مش لازم نغلط الغلطات تاني مرة، لازم نصحصح. شوف احنا رايحين صح، رايحين صح. عندنا بنزين ما فيش، بس بوصلنا يعني. نعم مش يوصلنا هناك، خلاص يخلف عليه. شو هذا المكان يعني؟ تعرف لي خاطر نشوف ايش قصة المكان هذا، ايش في يعني. هانا بتبيع فهمت، بتبيع التندرات والمحملات والحاجات هذه اللي بتبقى ورا الراكبة بالشحن. مش عارف ايش اسمها بالعربي.
اما لازم تجينا شوية اخطاء، لازم يكون في مشاكل، مستحيل تعمل اشي هيك بالساهل، لازم بطلوع الروح، لازم روحك تطلع عشان تزبط. متانات ما نقلبش، لانه الشحن هذا ما احلاه في القلب، على طول بقلب. انا بخاف من الشحن هذا كثير، احتمال انه يقلب 70%، والله اذا ما كانش اكثر. اما هو قوي جدا يعني، كويس الشحن، ممكن واحد يعتمد عليه في المهمات الصعبة، بس مشكلته انه بيقلب كثير، فيش عنده توازن، التوازن عنده ضايع. احنا وين رايحين؟ رايحين صح، لقيت هان لازم نيجي. اوبس، طلع قراب كثيرة، انا بفكره بعيد. والله وصلنا. ها نوعية الخوف، لو قلبنا مش مشكلة، فينا شحن هون طلعنا، فامشي قلب رب. والله حاسس انه هذه نفس الشيالة هاد، قديمة، عندي احساس هيك، مش عارف ليش، بس ان شاء الله لا. مش عارف ليش دائما احساسي ضارب. يا سلام، ارجع ارجع، قلت لازم يعترف، اعترف. شفتوا كل القصة، كل المشكلة كانت لي تمام، عملنا المهمة هاد، الوضع في السليم. لا احنا شو عملنا؟ بنزين، فيش عنا بنزين. يعني خلينا نطلع من المكان هذا نهائيا. نصف الشحن في مكان، نرجع له بعدين. نحطه هون حتى لو قلب مش قصة. ماشي، نيجي لهذا الشحن حبيبنا اللزم. بعدها احنا قلنا ايش؟ قلت المهم احنا خلصناها كل المهمات اللي خلصناهن. خلينا نشوف ايش قصة هذه. لازم نطلع طبيعي. مهم. احنا طالعين على اليمين، تمام. انا اخترت الشحن هذا لانه حاسه اقوى. البنزين بكفينا بنزين، فيش اشي بخوف. الشحن هذا اسرع واقوى. طلع فيه عيوب، لازم ندير بالنا عليهم بالعيوب. خلينا نشوف المهمة الأخيرة ايش قصتها.
اخي الشحنات جبار، وين ما جا بمشي. مش كنا ماشيين صح. ماشيين صح. قلت هون لازم يكون في شارع عام. هاي من هذا الشارع العام على طول. بس ايش صوته دوشة. بس خلينا نشوف ايش قصتها، ايش المهمة اللي راح نعملها. مهمة صعبة، ممكن تكون سهلة هيك على السريع. شباب هنا لازم احنا نروح نجيب اللي هي حمالة جديدة، اللي هو التندر هذا اللي بيكون ورا، فراح نجيبه. بس خلينا نشوفون في اقرب نقطة بنزين هان، واحنا لازم نصل هان. شايفين المكان هذا؟ هان لازم ناخد هاد ونطلع فيها. فالطريق مش هالصعوبة، ممكن يعني الواحد ممكن نروح بالشحن هذا. ايش رايكم؟ اقرب بنخلي هذا مرمي هنا. let's go let's go. بس خلنا نطفيه ونروح. ايش فينا شحون هنا قريبة ولا شحن؟ ناخذ هذا. اوبس، هذا الوحش، هذا الوحش الثاني. ماشي، هذه مهمة سريعة مش المهمة الصعبة. خلينا ناخذ بس المستوى السادس لانه ضايلنا شوي للمستوى السادس. خلينا ناخذه زي ما انتم شايفين 220 ضايلنا 80 نقطة. خلينا ناخذ المستوى السادس وخلص كل امورنا تمام. مهمة خفيفة ونظيف. وبنزين عنا كفاية، كفينا روحة وجاية. والصراحة أنا كنت قادر أعمل هذه المهمة من خلف الكواليس، يعني من دون ما أعملها بالفيديو، بس أنا حبيت أفرجيكم إنه في مهمات سريعة يعني خفيفة هيك ما بعملهاش في الفيديو، يعني ما بصورهاش يعني هيك على السريع وخلاص. فهمتوا علي؟ يعني مهمات زي خفيفة ما. بس أنا قلت خلص مادام هيك خفيفة ونظيفة خلينا ناخدها.
اعطاني 30 نجمة كويسات، بس لحتى الان ما رفعش مستواي. تعال يا اخوي، تعال يا حلو، نشوف الطريق الصح. لو مشينا هيك نرجع من نفس المكان. بحس انه نرجع من نفس المكان افضل. نحط النقطة مع النقطة مع النقطة مع النقطة. Let's go. والله تقيلة مش خفيفة. شايفين كيف الشحن، بنزين كفاية. طبعا هيك احنا وصلنا للمكان. راح ناخد النجوم. طبعا متحمس للمستوى السادس، راح يعطينا اللي هو شوف حماسي ازاي. المهم راح يعطينا مستوى سادس لانه احنا خامس، ولقيته راح يدينا السادس. اوبا، المستوى السادس. تمام، شكرا. طبعا حبايبي لهون بننتهي من مقطع اليوم. كان معكم رادو جيمنج، تمنياتي للجميع الصحة والسلامة. طبعا ما تنسونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وأهلا وسهلا فيكم جميعا، وما تبخلوا علينا باللايكات اللايكات اللايكات، والسلام. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفرت.